التليفون بتاعها ده ولا ايه؟ ده تليفون جميل. طب اخده ليا ولا اندهها ولا عشان ما يبقاش حرام عليا؟ طب هندهها. يا مدام. انت انسان تستاهل كل خير. يعني انا كنت هاخده بس قلت لا عشان ما يبقاش حرام عليا. قلت اندهلك، يعني انا كنت محتاج، 500 جنيه باي ما هو اللي محتاج طريقه. ما يمدش برضه، ده مش حلال انك تمد ايدك على حاجه ما مش انا بتاعتك عشان يا كده استاذ. انا ناديت. فانا انت عمري كنت ما. محتاج كام؟ 500 جنيه. طب انت انسان كويس ان انت عارف التليفون ده على حاجات مهمه، ولو كان ضاع مني انا كنت هتدمر بسببه. الصراحه انا فانت غيرت عشان رايي فقلت لازم اندهلك عشان ما باخدش حاجه حرام. الفلوس دي مني ليك عشان تقدر تعمل اللي انت عايزه، بس بعد كده ما تمدش ايدك على حاجه مش بتاعتك. اهم حاجه انت راضيه. اكيد يعني، ما انا اللي بديهم لك. شكرا. راضيه. شكرا. شكرا.